خاطب الجمهور، شو الكل قاعد يخاطب الجمهور، كل الجمهور يقول لك هزوا الجذع لكي نبقى على قيد الحياه، لان والجمهور هي حياه او موت المباراه بكره. شوف ابو جاسم، احنا دائما يعني بنسبه كبيره، خصوصا المباريات اللي في ملعبنا بنسبه كبيره احنا نراهن على الجمهور وحضور الجماهيري. ولا هزيمه ترى على ارضك انت، ها ولا هزيمه الحمد لله الحمد. يعني احنا مباراه الكويت يعني ما ادري شلون راحت من عندنا واخطاء، يعني اعتقد المنتخب الوحيد اللي على ارضه ما انهزم العراق. اي فاحنا دائما عندنا السلاح الارض والجمهور سلاح فتاك صراحه، وخصوصا يوم غد ان شاء الله راح تكون مباراه جدا مهمه ومفصليه، والجو ورطوبه الجو وحراره الجو حال ممكن قد يكون شوي اقل من عمان ومثل اجواء الكويت. انا اشوف انه هاي الكره اليوم في ملعب اللاعبين، مو لا بملعب المدرب ولا بملعب اي واحد، الكره في ملعب اللاعبين. باكر لازم تبرهنون انه انتم لاعبين جيدين، الدعم الكبير اللي اخذتوه من قبل الجمهور ومن قبل اتحاد كرة قدم وحتى من قبل الاعلى هرم في الدولة، كيف محتضنكم، كيف وفر لكم اشياء كثيرة. ما نريد نتكلم على اللي راح. انتم لاعبين جيدين كافراد مميزين بشكل كبير، بامكانكم انه تظهرون كمجموعة يوم غد ان شاء الله بين ارضكم وبين جمهوركم، وان شاء الله تكون هذه بوابة للانتصار. ال3 نقاط ماكو شيء مستحيل، ممكن بنفس اللاعبين اللي غلبتوا اليابان وقدمتوا مستوى ولا اروع في تصفية في نهايات آسيا، كان فريق مميز وكانت مباراة مميزة. لا تعتمدون، خلاص اليوم الكرة بملعبكم، ما تعتمدون على اي فريق.